السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا كور ديال الثيرموشيمي على الموقع www.exomaro.com. اليوم نشوفوا لو إنرجي دو ليزون أو ما يسمى بأنطالبي دو ليزون. قبل ما نتطرقوا لهذا الشيء نشوفوا التعريف ديال ليزون شيميك، عاد نشوفوا سكوا سا ان انرجي دو ليزون. في هذا الكور غادي نحسبوا لو انطالبي دو رياكسيون باستعمال لو انرجي دو ليزون اللي كيكون عطيهم لنا البروف. سي بيان. الوغ اول حاجه نديرو بعدا التعريف ديال ليزون شيميك. الوغ ليزون شيميك غتعمقوا فيهم في لاتوميستيك وفي الكور ديال ليزون شيميك، دونك غادي تتعمقوا فيهم. دونك حنا نديرو غير واحد الكور بسيط نعرفو بليزون شيميك، شي حاجه بسيطه. الوغ ليزون شيميك هي واحد الرابطه تساهميه كيديروها واحد جوج عناصر، واحد جوج ديال زاتوم باش انهم يستقروا. اكزومبل بحال الهيدروجين. دابا الهيدروجين عنده واحد الطبقه، اخر طبقه تسمى لي كوش دو فالونس. ديك الكوش دو فالونس كيكون فيها عدد لي زيكترون. بحال هادي عندها الكترون واحد، اصلا الهيدروجين عنده الكترون واحد، دونك وداك الالكترون اللي كيكون في الطبقه الخارجيه، دوك لي زيكترون اللي كيكونوا في ديك لي كوش دو فالونس كيقدروا انهم يديروا ليزون شيميك. صافي يقدروا يديروا واحد ليزون شيميك. دونك هذا الهيدروجين هذا خاصو يولي بحال لي غاز غاب. تو طابلو بيريوديك غتمشيو لداك الكولون التالي، غتلقاو واحد الكولون سميتو لي غازغار، فيه هي لي غازغار. هاد لي غازغار هادو هما اللي كيكونوا مستقرين، ما كيديرولناش لا ليزون شيميك لا والو، كيكونوا مستقرين. الوغ شنو كيدير، شكون هما هادو؟ عندنا كاين الاول وهو اللي عنده جيكترونات وهو الهيليوم اش او، عنده دو الكترون. كاين وراه النيون ان او، ورا النيون كاين الارغون، ورا الارغون كاين الكريبتون كاين الكزينون كاين الراديوم. دونك هادو هما اللي مستقرين. عنده هذا جوج الكترون، هذا 10، هذا 18، هذا 36 الكترون، هذا 54 الكترون، هادو 86 الكترون. دونك في لاتوميستيك ضروري انك تكون حافظ هادو وحافظ لي زيكترون اللي فيهم اكسيتيرا. دونك هاد لاطوم اللي كاينين هنايا في الطابلو بيريوديك اشنو كيديروا؟ كيحاولوا انهم يوليو بحال هذا. كيفاش؟ شنو كيديروا بيناتهم واحد ليزون شيميك. بحال الهيدروجين كيدير ليزون شيميك مع هيدروجين اخر. سي بيان. حيت كتشوف دابا هاد الهيدروجين شحال فيه من الكترون؟ فيها جوج، ولات بحال الهيليوم. كتحاول هاد الهيدروجين تولي بحال الهيليوم، اقرب عنصر ليها كتبغي تحاول انها تولي بحالو. علاش كيديروا بيناتهم واحد ليزون شيميك؟ باش يوليو بحال هادو. سي سامبلومون هذا هو التعريف ديال ليزون شيميك. نتمنى انكم فهمتوها. دونك نمحيو ونكملو لو كور ديالنا. سي بيان. دابا فهمنا سي كوا سا ان ليزون شيميك. دابا نشوفو لو انرجي دو ليزون شيميك. سي بيان. الطاقه اللي وسط هاد الرابطه هذا نعرفو بها. الوغ ندير واحد الاكزومبل باش تفهمو مزيان. الوغ عندنا واحد الاناء، هاد الاناء هذا فيه حبوب ديال اتاي، فيه حبوب ديال الشاي. سي بيان. هادو حبوب الشاي. سي بيان. الوغ هاد الشاي هذا غادي نخوي فيه الماء اش دوزو. صافي. هاد اش دوزو غير عادي نورمال، ما سخون ما بارد ما والو، شي حاجه عاديه. دونك اشنو غادي يوقع؟ هذا ما سخون ما والو، عادي غادي يعطينا لون شويه صفر ماشي يعطينا داك اللون ديال الشاي اللي بغينا. غادي يعطينا شويه صفر ماشي الابيضيه، غادي يعطينا لون اصفر ماشي الابيضيه. دونك اشنو وقع هنايا؟ هاد الماء هذا عنده واحد الطاقه حراريه، واحد لو شالو. صافي. واحد الطاقه حراريه تكون نقولوا حنا طاقه صغيره بزاف. كسر بعض الروابط اللي كاينين في، غير بعض الروابط اللي كاينين في الشاي ماشي كاملين. سي بيان. دابا تصور اننا درنا درجه الحراره، زدنا واحد، شعلنا هنايا النار، دونك زدنا درجه الحراره. دونك كل ما كتزاد درجه الحراره كل ما كيتكسروا الروابط ديال الشاي. دونك حتى كيتكسروا كاملين كيعطينا اللون ديال الشاي. دونك كما قلنا قهوي ولا عادي. صافي. اللون ديال الشاي. دونك اشنو وقع هنايا في هاد التجربه؟ هاد التجربه هادي كنستنتجو جوج حاجات.
كنتجو ان باش اكزومبل عندنا واحد الهيدروجين مع الهيدروجين دايرين واحد الرابطه تساهميه، باش اننا نكسروا هاد ليزون شيميك اش كنحتاجو واحد انرجي سي بيان. كنحتاجو طاقه عباره على انرجي، طاقه حراريه سي بيان. ثاني حاجه كنستنتجو، حيت قلنا اننا حطينا اش دوزو الماء عادي نورمال، تكسروا بعض الروابط ياك، ولكن واحد الروابط اخرين ما قدروش يتكسروا. علاش؟ لان الانرجي اللي فيه، ديك الطاقه الحراريه اللي فيه ما كفاتش، خاصنا انرجي تكون كبيره بزاف دونك باش تكسر الروابط ديالها. دونك يعني ان كنستنتجو الاستنتاج الثاني اكزومبل هنايا بحال اش الهيدروجين مع الهيدروجين كيحتاج واحد الطاقه ديال 435 كيلو جول باش انه يتكسر هذا الرابط. اما بحال السي ال مع السي ال كيحتاج واحد الطاقه صغيره عليها، يعني 240 كيلو جول. دونك كل رابطه تساهميه كتحتاج واحد الطاقه باش انها يتكسر هاد الرابطه التساهميه بيناتهم. سي بيان. الو هاد الانرجي اللي كتحتاجها هاد الرابطه التساهميه باش انها تكسر هي اللي كتسمى لو انرجي دو ليزون. سي سامبلومون ليزون. وانرجي دو ليزون كتخال باختلاف العنصر الكيميائي اللي عندنا. سي بيان. هادو باش تكسر دونك خاصنا واحد 240 كيلو جول. سي بيان. الوغ تصور عندنا سي ال وعندنا سي ال، دونك حيت كيديروا رابطه تساهميه بيناتهم كيحرروا لنا. دابا عندنا سي ال داروا رابطه تساهميه، حيت كيديروا الرابطه التساهميه ديالهم كيعطيونا واحد الطاقه ديال 240 كيلو جول. لا ميم باش يتكسروا هي باش انهم يديروا واحد ليزون شيميك بيناتهم، حيت كيديروا ليزون شيميك ديالهم كيعطيونا كيطردوا طاقه، اما حيت كنكسروا كنحتاجوا طاقه. سي بيان. نعاودها، باش اننا نكسر طاقه، باش اننا نكسر هاد ليزون شيميك كنحتاج واحد الانرجي. باش انني ندير واحد الرابطه تساهميه كيعطينا طرد للطاقه. سي بيان. حيت كنقولوا تكسير هاد ليزون شيميك، هاد ليزون اللي عندنا، دونك اشنو كنحتاجو طاقه. يعني كنديرو ما يسمى باش كنديرو اكزو تيرميك ولا اندو تيرميك. اكزو تيرميك ياك، حيت كيدير لنا هنا طرد للطاقه، يعني اشاره سالبه، هنا اشاره موجبه اكزو تيرميك، هنا اشاره سالبه، يعني كندير واحد الاندو تيرميك. يعني نشوف هنا اندو تيرميك، هنا عفوا كيعطينا هنايا بلوس راه اندو تيرميك، دونك هنايا اندو تيرميك وهنايا اكزوتيرميك، هنا اللي كيعطينا اكزوتيرميك. سي سامبلومون هادشي راه شرحنا. اكزوتيرميك وهي انه كيعطينا واحد الحراره، اندو تيرميك وهي انه كيحتاج الحراره، انه كيمتص الحراره. هادشي راه شرحناه في الحصص الفايته. الوغ نلحيو هادشي ونكملو الشرح ديالنا. كما قلنا الاكزوتيرميك وهي طرد الحراره، كتكون الاشاره ديالها سالبه، دونك حيت كنحتاج امتصاص الحراره وهي اندو تيرميك. سي بيان. الوغ انرجي دو ليزون، كيفاش حنا شكون هو السيمبول ديال هاد الانرجي دو ليزون، الرمز. الوغ شوف اش كيصور بعدا باش نكملو الكور ديالنا. الوغ باش كنرمزو هاد الانرجي دو ليزون، الانرجي دو ليزون سي سامبلومون كنرمزوه ب وكنديرو هنا العنصر الكيميائي اللي عندنا بحال قلتي وكنديرو اش، يعني الانرجي ليزون ديال اش، يعني باش نكسرو اش. يعني ليكزومبل الانرجي ديال اش شحال قلنا، انرجي ليزون ديال اش هي 435 كيلو جول، كنرمزو لها ب كاين اللي كيرمز لها ب كاين اللي كيرمز لها بدلتا اش، هكا دلتا اش. سي بيان. كاين اللي كيرمز لها دلتا اش هنايا
دوسوسياسيون كيدير لها هكا، كاين هنايا دي اس اس هكا دوسوسياسيون على حساب البروف ديالك. انت شوف البروف باش كيرمز لها، ياك كيرمز لها بالدي دي، حيت كنهضروا على دي ا و بي هنايا صافي. دونك هادو هما الرموز باش كيخدموا لي بروف صافي. غير هاد الدي هادي راه هي عباره على ما يسمى بأونتالبي دوسوسياسيون. كيفاش أونتالبي دوسوسياسيون ديال التفكيك؟ كيفاش تفكيك؟ أونتالبي دوسوسياسيون راه هي نيت الإنرجي دو ليزون صافي. عندنا إكزومبل اش دو في الحالة غاز، اشنو كيوقع له؟ كيوقع له واحد دوسوسياسيون، يعني تفكيك، كيتفك كيولي عندنا اش هنايا بوحدو زائد اش اخر هنايا غاز. اشنو وقع له دابا؟ اشنو كان عندنا هنايا؟ كان عندنا اش داير واحد الرابطه تساهميه مع اش صافي. اشنو وقع له؟ تفكك ولا عندنا اش وعندنا عنصر اش. دونك حنايا هرسنا يعني هرسنا هاد الرابطه التساهميه اللي بيناتهم. دونك هنايا لو انرجي كيسميوها دي، يعني دوسوسياسيون دو اش سي بيان. هادي كتكون توجور بوزيتيف، سي بيان توجور بوزيتيف، ديما موجبه. علاش؟ علاش؟ حيت كنقولوا ان هذا باش يكسر الرابطه اشنو كنحتاجو طاقه، يعني امتصاص طاقه. حيت كنقولوا امتصاص طاقه يعني اوندو تيرميك، يعني ديالتاش اش ديالها كتكون توجور بوزيتيف، سي بيان. ولكن باش نديرو واحد التركيب ديال الحاجه ديال سي ال مع سي ال، نديرو واحد ليزون شيميك بيناتهم كيطرد لنا طاقه وكيعطينا ما يسمى ب اكزوتيرميك، يعني انه كيعطينا اشاره سالبه، سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. سامبلومون هادي ما يسمى ب لو انرجي دو ليزون. دابا فهمنا الانرجي دو ليزون. كيفاش من هاد الانرجي دو ليزون هادي غنحسبوا اونتالبي دو رياكسيون؟ تبع معايا بشويه باش انك تفهم مزيان هادي، باش نفهموها مزيان. الوغ نعطيو لي زيكزومبل. عندنا H2 مع بلس Cl2، اشنو كيعطينا HCl. الوغ هنا باش نوازنو عندنا جوج، يعني نضربو هنا جوج، حنا وزننا التفاعل ديالنا لا رياكسيون ديالنا، سي بيان. الوغ اشنو كيكون عاطيك البروف كيكون عاطيك الانرجي دو ليزون ديال الاليمون شيميك، يعني كيكون عاطيك هنايا اما كيرمزونك قلنا اما كيرمزونك ب او، ولا كيرمزونك بدلتا اش هنايا، ولا دي، ولا كيدير لك نيت ليزون شيميك بحال اش ا بي بحال هكا سي سامبلومون. حيت فهادو كيرمز لك اما كيدير لك هكا او ديال اش كيساوي لنا او ديال اش الانرجي دو ليزون ديال اش عاطيه لنا البروف، كيكون عاطيه لك في التمرين بحال 435 كيلو جول. اما كيرمز لك هكا، اما كيرمز لك بحال هكا، كيعطيك اش هنايا اش كيقول اش بين قوسين ان دلتا اش اكسيتيرا. هادشي الرمز ماشي مهم، سي بيان. انت خدم باش خدام لي بروف ديالك، الرمز باش خدم به صافي. الوغ عندنا او دو انرجي ديال اش، حنا نخدمو غير هكا سامبل عادي. اش ليزون ما بين اش كيعطينا هادي، كيعطينا لو انرجي دو ليزون ديال سي ال مع سي ال كتساوي لنا سي ال مع سي ال كتساوي لنا 240 كيلو جول صافي. عطينا اش مع سي ال كيساوي لنا 430 كيلو جول، سي بيان. كما كنشوفوا ان الطاقه مختلفه. علاش؟ باش نحتاجو باش نكسروا هاد الرابطه ما بين اش كنحتاجو هاد القيمه، باش نكسروا الرابطه من سي ال كنحتاجو هاد القيمه، باش الرابطه ما بين اش و سي ال كنحتاجو هاد الطاقه هادي باش اننا نكسروا، سي بيان. هادشي راه شرحنا دابا شويه. دونك كيعطيك هادشي وكيقولك حسب دلتا اش دو رياكسيون ديال هاد الرياكسيون. سي سامبلومون شنو كدير؟ تبع معايا. عندنا اش 2 يعني عندنا جوج اشات، يعني شنو كاين عندنا هنايا؟ عندنا اش 2 يعني اش مرتبطه مع اش
سي بيان. زائد سي ال 2، يعني سي ال مالا دايره واحد الليزون مع سي ال الاخرى. سي تري بيان. اشنو كيعطيونا؟ كيعطيونا اش سي ال، يعني كيعطيونا اش دايره مع سي ال جوج مرات، وعطينا اش مع سي ال كيعطيوها لنا جوج مرات، ها هي جوج مرات. سي سامبلومون. سي بيان. اش مع اش، باش نكسروا هاد الرابطه شنو كيوقع هنايا باش نفهموا بعدا في هاد الرياكسيون؟ اش كيوقع؟ كيتكسر الرابطه ما بين هذا وهذا. اشنو كيعطيونا؟ كيعطيونا اش ليبر و اش ليبر اخرى، ياك كتكسر الرابطه هنا وكتكسر الرابطه هنايا. اشنو كيعطيونا؟ كيعطيونا سي ال مع سي ال ليبر. سي بيان. اشنو كيوقع؟ هادي كدير كترتبط مع هادي وكتعطينا اش سي ال، وهادي كدير ليزون شيميك مع هادي وكتعطيونا اش سي ال وكيعطيونا هذا. دونك اش كيوقع هنايا؟ كيوقع واحد العمليه ديال ديسوسياسيون، يعني التفكيك. دونك هو شنو كيوقع؟ وكيوقع واحد ليزون شيميك ما بين هاد العناصر اللي عندنا ليبر. سي سامبلومون هادشي كيوقع في لا رياكسيون شيميك. صافي. دونك حيت كيتكسر هاد الرابطه شنو كنحتاجو طاقه. هاد الطاقه هادي دونك سي بيان باش نكسرو ما بين اش و اش شحال كنحتاجو 435 كيلو جول. سي بيان. زائد الطاقه اللي كنحتاجو هنايا سي ال. اشنو عندنا؟ 240 كيلو جول. سي بيان. هادو هما في لا رياكتيف. في لا رياكتيف شحال كنحتاجو؟ في لا رياكتيف كنحتاجو 675 كيلو جول في لا رياكتيف. في لا برودوي، البرودوي شحال عندنا اش سي ال. اش سي ال شحال فيها اش سي ال؟ ها هي جوج فاش 430 كيلو جول، لان عندنا جوج. سي بيان. شحال كتساوي جوج؟ فهي 8 هي 60 هي 860 كيلو جول. اشنو كنديرو باش نحسبو لا رياكسيون لو اونتالبي دو رياكسيون؟ لو اونتالبي دو رياكسيون بكل سهوله اش كتساوي لنا؟ تبع معايا. كتساوي لنا لو رياكتيف اللي عندنا اللي تكسر الانرجي ديال الرياكتيف هي 675 كيلو جول، زائد الطاقه اللي عندنا فاش في لي برودوي. سي بيان. ولكن تبع معايا، ركز معايا هنايا. الطاقه اللي عندنا في لي برودوي ياك اشنو عندنا؟ اش كيوقع هنايا؟ اشنو قلنا كيوقع واحد ليزون شيميك، كيوقع واحد الرابطه تساهميه. حيت كتوقع واحد الرابطه تساهميه راه ماشي كسرنا، راه ربطنا. حيت كنربطو كيكون عندنا طرد للحراره، وحيت كنقولوا طرد للحراره باش كنشيروا لها بالموان، بالناقص. ديما لي برودوي داكشي اللي لقيتو كدير له ناقص، ديما كيكون ناقص. دونك هنايا زائد في الناقص يعني ناقص 860 كيلو جول. سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا. كتبان لكم هاد البارتي التحتانيه او سي تري بيان كتبان. دونك كما شفنا ناقص. دونك شحال كيعطينا في التالي كيعطينا ناقص 185 كيلو جول. وهنايا كنسميو هاد لا رياكسيون اش كيتسمى اكزوتيرميك. سي تري بيان. حيت كنقولوا اكزوتيرميك يعني انه ما يسمى بطرد للحراره. اكزوتيرميك عطانا الموان. اكزوتيرميك يعني دلتا اش دو ار عطانا موان 185 كيلو جول. حنا حسبنا لو اونتالبي دو رياكسيون. سي سامبلومون راه قلنا النواتج لو برودوي داكشي اللي لقيتي راه خاصو يكون بالموان. ركز معايا راه كيبغي يقول لك البروف. دونك انت ركز معايا، ولا انت حفظ هاد لا غولاسيون هادي. انت سامبلومون حط لا رياكتيف ها هما 603 ناقص لو برودوي وحطهم. سي سامبلومون غير انك باش ما يقولكش البروف يمشي يعطيك هادو بالموان ولا شي حاجه. دونك انت ديما لا برودوي كيكون ديما هاد البرودوي هذا كيكون بالموان. وهاد لو رياكتيف هاد لو انرجي حيت تحسبها توتال غتكون بالبلوس. صافي امبوسيبل تخالف، لان باش اننا نكسروا الروابط كنحتاجوا طاقه يعني بلوس. باش اننا ندمجوا الروابط كنطردوا طاقه يعني موان. سي بيان. الوغ نديرو اكزومبل اخر باش نساليو هاد البارتي هادي.
الوغ نمشيو هنا نعطيو اكزومبل اخر يكون شويه طويل باش تفهموه مزيان. الوغ تصور ان نعطيك البروف سي اش 4 بلس 2 اش 2 شنو كيعطينا؟ كيعطينا سي او 2 بلس اش 2 سي بيان ايطا غاز، ديما ايطا غاز، ايطا غاز الحالة، ايطا غاز ايطا سي بيان. شي مرة ما كيعطيكش هنايا 2 وكيقولك هاد الحالة هكا خاصك توازنها، دونك كتحط جوج هنايا كتوازنها جوج، او شحال عندنا من او هنايا واحد ها هي جوج سي بيان، وشحال عندنا من اش هنا 4 هنا عندنا 3 دونك هنايا ناقصين واحد جوج هنايا سي بيان، هنا 4 هنا جوج مع 4 هي هادي سي حنا وزننا سي بيان. الوغ كيعطيك هاد الرياكتيف كيعطيك ديما كما قلنا كيعطيك لو انرجي دي ليزون اللي عندنا اشنو كيعطيك؟ كيعطيك انرجي دي ليزون ديال سي مع اش، كيعطيك ليزون شيميك ديال او مع اش ياك، كيعطيك الانرجي ليزون ديال او مع او كيعطيك الانرجي ديال ليزون ديال سي مع او سي تري بيان. الوغ عطينا هنايا 413 عطينا هنايا 467 كيلو جول بلا ما نحطو الوحدة، 498 كيلو جول و 838 هادشي كامل بالكيلو جول سي بيان صافي. سي بيان كيعطيك هادو هما لو انرجي دو ليزون صافي. كيقولك حسب الانطالبي دو رياكسيون سي بيان. اول حاجه باش اننا نحسبو اونطالبي دو رياكسيون كنحاولو ان هادو نديرو لهم تفكيك الرمز، نديرو لهم الترميز ديالهم. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا سي كربون باش انه داير رابطه مع اش، داير 4 د الرابطات مع اش، ها اش الاولى، ها اش الجوجه، ها اش الثالثه، ها اش الرابعه سي تري بيان. الوغ دابا نهزو على الرياكتيف نحسبو الرياكتيف بوحدو سي بيان زائد لا رياكتيف اللي عندنا او جوج او، ها هي او مع او. اشنو كيديروا او مع او؟ كيديروا جوج روابط تساهميه سي بيان. تقول لي انت كيفاش انا نعرف ان او مع او كيديروا جوج روابط تساهميه وحنا مازال ما قرينا لي زون شيميك، دونك حنايا ما عارفينش واش غيدير جوج ولا وحده ولا اكسيتيرا. انت كتخدم هاد الشيء اللي عاطيك لي دوني اللي عاطيك البروف. كما كنشوفوا او مع او شنو دايرين جوج رابطات تساهميه، حط لك 3 حط 3، حط لك 4 حط 4. دونك نتايا هنايا غير من هادو كتعرف شحال راه من رابطه تساهميه تقدر دير سي بيان. عندك جوج هنايا، شحال عندنا هنايا؟ عندنا جوج من جوج يعني واحد جوج اخرين عاوتاني رابطه تساهميه بيناتهم دونك سي بيان. الوغ سي بيان. الوغ دابا نحسبو لو انرجي دو ليزون دو رياكتيف صافي. الوغ اول حاجه شحال عندنا؟ عندنا سي اش، شحال عندنا من وحده وحده. الوغ نديرو بلون اخر باش نفهمو مزيان. الوغ عندنا ها هو دي واحد الرابطه، ها الاولى، ها رابطه الجويه، ها رابطه الثالثه، ها رابطه الرابعه، يعني عندنا الرابطه عندنا 4 د الرابطات ديال سي اش سي بيان. زائد شحال عندنا من رابطه هنايا؟ عندنا واحد، عندنا جوج روابط من او ياك بعدا سي بيان. يعني نجيو حنا الحساب ابليكاسيون نيميريك 4 فاش سي اش كنشوفو 413 بلس او 400 يعني جوج ف 438 دونك توتال شحال غتعطينا 2648 كيلو. عقلوا عليها يعني لا رياكتيف هنايا شحال عطاونا؟ 2648 سي تري بيان. كتبان لكم هاد البارتي ديال تحت وي كتبان. الوغ نزادو شويه باش ما نطولوش الكود ديالنا. دونك لا ميم هنايا لا ميم ها هي سي او، عندنا او اش كدير لنا؟ شحال عندنا من او؟ عندنا جوج اوات وعندنا سي وحده هنايا. اشنو غنديرو سي وحده، ها هي سي وحده وعندنا جوج اوات، ها هي او هنايا وها هي او.
سي كدير 4 د الروابط تساهمية. سي بيان. ما بين سي و او شنو كيديروا عندنا جوج، ما بين سي او هنا سي او كيديروا جوج. دونك الاخرى اش دوزو سي سامبلومون اش دوزو ساهله، يعني او عطينا اش مع اش، شاهدنا عندنا جوج يعني او اش مع اش. سي تري بيان. الوغ نحسبو دابا. ها وحده، ها واحد ليزونجيميتي ما بين سي او، وها وحده الجوجه يعني جوج، يعني جوج روابط ما بين سي او. تري بيان. يعني جوج فوا ابليكاسيون نيميريك جوج في 800 و 3. سي تري بيان. بلوس شحال عندنا هنا من رابطة؟ عندنا واحد جوج ثلاثة ربعة. سي بيان. بلوس ربعة، بلوس ربعة فاش في او اش. لا énergie de liaison OH. OH شحال عندنا؟ هي 4 في 467. دونك ابليكاسيون نيميريك عندنا 3474. سي بيان. كيلو جول. اي تري بيان. الوغ قلنا هادو ساليا رياكتيف. الرياكتيف انرجي ديال الرياكتيف اللي كنحتاجو باش يتكسروا هاد الروابط هي هنايا كنديرو بلوس موجبة سي بلوس 2648. هادو لو انرجي باش انه يتكونوا هاد الروابط هادو سي موان. دونك كنجمعو ما بين هادي و هادي. دونك شحال كتعطينا؟ كتعطينا 2648 ناقص هنا زائد هادي يعني 3474. سي تري بيان. الوغ هادي تعطينا ناقص دونك جوج واحد 106 يعني 826 كيلو جول. عطاتنا موال يعني هاد التفاعل هذا اللي عندنا هنايا سي ان تفاعل اكزوتيرميك. حيت عطانا سالب. سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. المهم الحاجه اللي خاصكم تفهموها وهو انكم ما تنساوش لي كوفيسيون ستوكيوميتريك اللي عندنا هنايا. دونك هنايا جوج او راه ضربنا هنا بجوج او، ها هي راه جوج، راه تقدر انك تمشي هكا وتكتب جوج هنايا. دونك داكشي لقيتي غضربو بجوج او سي سامبلومون جوج اش دوزو. ها هي اش دوزو، راه عندنا جوج، ها هي جوج اش دوزو. لا كوفيسيون ستوكيوميتريك غضربو فيهم بالنسبه لو انرجي دو ليزون. دي اول حاجه. ثاني حاجه لو رياكتيف. الرياكتيف اللي عندنا كيكون ديما لو انرجي ديالو سي بوزيتيف ولا نيجاتيف. كتكون ديما بوزيتيف لانه يمتص طاقه. لو برودوي ديما كيكون سالب لانه كيعطينا طاقه، كيعطينا انرجي. وكنديرو الجمع بين هاد الجوج هادو وكنلقاو لو اونطالبي دو رياكتيف. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذا الشيء مزيان. نتلاقاو في حصه جايه ان شاء الله في الترموشيمي. بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا في العرض بالنسبه لي زيكزيرسيس كوريجي لي زيكزام كوريجي يتواصلوا معنا، غتلقاو لتحت المعلومات كيفاش انك تتواصلوا معنا. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتلاقاو في كورس جديد ان شاء الله.